السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ العيد على وصول ورمضان خلص جري خلاص مننا. ربنا يا رب يجعلنا من الفائزين به وبصيامه وبقيامه وبقراءة القرآن الكريم فيه. كل سنة وانتم طيبين، عيد سعيد عليكم ان شاء الله. النهاردة ان شاء الله هقدم لكم اخر سحور معانا. ينفع بعد رمضان فطار شيك جميل او عشاء او حتى غدا خفيف، هيعجبكم جدا، لذيذ وجديد علينا. آه، مش في كله يعني، بس هنشوفه مع بعض دلوقتي. يلا بينا تابعوني، هتشوفوا كل حاجة بالتفصيل. يلا بينا تابعوني. بسم الله الرحمن الرحيم. معانا عيش فينو مقطعينه زي ما احنا شايفين. هنحطه على طاسة على النار من غير اي حاجة، يعني من غير اي مادة دهنية، او في الفرن نحطه شوية ياخد الوش اللي احنا شايفينه ده، وبعدين نخرجه. نعمل له الصلصينة اللي احنا شايفينها دي، او الصلصة عبارة عن مايونيز وهريسة شطة كانت عندي كنت عاملاها من الفلفل الاحمر، وعلبة تونة كده عملناها. نخلطهم مع بعض كويس قوي ونفردهم على العيش اللي احنا عملناه. الاكله دي يا جماعه اسمها بلدة تارتينا. تارتينا هي عباره عن عيش التوست او الفينو اللي احنا قطعناه، يعني سواء ده او ده. نحمص العيش او التوست زي ما هو كده، ونحط عليه الخليط ده. لذيذ جدا جدا جدا، هيعجب ولادكم ان شاء الله. ممكن حتى مع المذاكرة، مع سناكس كده في وسط الأكل، تعملوه سريع جدا وجميل ومغذي ولذيذ. بس خلاص، مزجنا الخليط مع بعضه، هنحطه على الفينو زي ما احنا شايفين، واحدة واحدة نفردها. دي للناس اللي بتحب السناكس كتير، دي أكلة جميلة قوي، ومع الفطار تحط كده تحفة، أو مع العشاء أو حتى مع الغداء. اهي اسمها ترتينة. ممكن تعمل بعيش التوست او الفينو، نقطعه ونحط عليه الخليط اللي احنا شفناه مع بعض، مايونيز وهريسة شطة وتونة زي ما احنا شفناها كده. جميلة قوي، هتعجبكم وتعجب ولادكم ثقة يعني. وهنخليهم ياكلوا حاجات مغذية بدل الشيبسي والحاجات دي، يعني اللي برضه بيستغنوش عنها. ده برضو فينو عملناه برضو، بس ده الاختلاف ان احنا هنجيب التوم ندعك بيه الفينو بعد ما حمصناه، برضو من غير اي مادة دهنية، وبعدين نحط عليه الطماطم الفريش وزعتر وملح وفلفل اسود بس خلاص. ده اسمه بروسكيتا، يعني الطبق ده اسمه بروسكيتا، اللي فات اسمه تارتينا. هنا بقى دي وصفات تانية معانا على المائدة اقول لكم عليها. الطبق اللي قدامنا ده عبارة عن موتزاريلا مع الطماطم والريحان وملح وزعتر وفلفل أسمر. ده اسمه كابريزي، عبارة عن موتزاريلا. بنجيب كده موتزاريلا ونحط عليها طماطم زي ما احنا شايفين، وريحان وملح وزعتر وفلفل أسمر. طبق اسمه كابريزي، رائع لذيذ جدا للناس اللي بتحب الأكلات اللذيذة المغذية، وفي نفس الوقت بسيطة قوي. ده بقى مرتة حبيب قلبي ومقطعين معاه شوية فلفل. المرطة دي يا جماعة عيش. الناس اللي ما يعرفوش المرطة دي بعد ما مسيح السمنة بتطلع منها، يعني السمنة البلدي بتطلع منها. انا كنت باكل احياف زمان كده وانا قاعدة بتسلى بتفرج على التلفزيون، فظيعة. عشان كده الاملاح عندي مشكلة فيها يعني. وده عبارة عن جبنة قريش متقطع عليه فلفل اخضر وبس خلاص. طبعا الجبنة القريش وفوائدها حدث ولا حرج طبعا، مفيدة جدا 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 لأولادنا. ودي الترتينة، ودي البروسكيتا والمورتا والكابريزي. ولسه هنضيف لهم كمان طبقين لذاذ قوي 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 قوي، بلو بيف بالبيض، بس بطريقتين، طبقين مختلفين. هنضمهم دلوقتي على السحور ده ان شاء الله، هنشوفهم مع بعض. زيت وزبده على النار وفلفل الوان متقطع، وننزل بالبوليف ونقلبه شويه، وننزل عليه بالبيض اللي احنا هنحطه الكميه اللي احنا عايزينها، وملح وفلفل اسمر. وبعدين نفرش في طبق التقديم جرجير ونحط عليه البولوبيف بالفلفل الالوان بعد ما يستووا. هنا بقى زبده ونحط فيها البولوبيف، وبرده نقلبها شويه كده على النار.
شوية بسيطة. بعدين ننزل عليها برضو بالبيض، كمية البيض اللي احنا عايزينها، وملح وفلفل اسمر، وبس نحطها في طبق التقديم اهي زي ما احنا شايفين. يبقى زبدة وحطينا فيها البلوبيف قلبناه، وملح وفلفل اسمر، وخلاص نقدمه في طبق التقديم. يبقى قدمنا النهارده ان شاء الله ادي البلوبيف بالفلفل الالوان بالزيت والزبده، وحطينا فرشنا تحتيه جرجير، طعم لذيذ رائع. والطبق التاني بلوبيف بالزبده، وملح وفلفل اسود مع البيض طبعا اكيد. وخلاص ادي اول طبقين بلوبيف، غير الاكلات اللي احنا شفناها من شويه اللي هي الكابريزي والتارتينا والبروسكيتا والكابريزي والجبنه القريش والمورتا. احلى سحور كان في الدنيا، ولادي كانوا فرحانين قوي بيه. وطبعا هيبقى احلى واطعم، ويا سلام كده يا رايق انت لو عملتيه في الفطار لجوزك او لولادك او لضيوف عندك جم على الفطار. حاجه لذيذه وشيك وجميله، وما تاخدش اي حاجه من لا شيء يعني. او على العشاء، يا سلام يا سلام والله العظيم. او حتى على الغدا لو عايزه كده تاخدي راحه كده من الغدا، لحوم وفراخ وسمك، خدي كده راحه في يوم واعملي الاكل ده. انا الاكل ده عندي ألذ حاجه في الدنيا. ليه؟ انا بحب الحاجات الخفيفه اللذيذه، وفي نفس الوقت اللي يعني ما بتاخدش حاجه يعني. وهنا نكون قدمنا آخر السحور في رمضان 2022، وأول رمضان لهنموت على اليوتيوب. يا رب يا رب يا رب يعني أبقى معاكم إن شاء الله، ويبلغنا رمضان أعوام عديدة يا رب، اللهم آمين. فرحانة قوي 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 إن قضيت رمضان أول سنة ليا على قناتي على هنموت على اليوتيوب. يا رب اكون اسعدتكم بفيديوهاتي في شهر رمضان على قد ما قدرت، لان طبعا انا زي ما قلت لكم كنت حاطه في دماغي ان يكون شهر عباده، لا عطلكم ولا تعطلوني. فيا رب كل سنه وانتم بالف خير. تعالوا ندعو بدعاء كان النبي صلى الله عليه وسلم بيدعيه في نهايه رمضان: اللهم لا تجعله آخر العهد من صيامنا إياه، فإن جعلته فاجعلني مرحوما ولا تجعلني محروما. الحمد لله على التمام، الحمد لله على البلاغ، الحمد لله على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن صام الشهر إيمانا واحتسابا، وأدرك ليلة القدر وفاز بالأجر. اللهم آمين يا رب العالمين، وإياكم إن شاء الله. كل سنة وانتم طيبين. صلوات الله عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وصحبك أجمعين. خدوا أولادكم وروحوا هللوا وكبروا، عظموا شعائر الله في صلاة عيد الفطر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. كل سنة وانتم طيبين حبايبي، وأشوفكم على خير إن شاء الله، وعيد فطر سعيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.